في السيشن دي هنعمل مع بعض البايب لاين. احنا كنا في السيشنز اللي فاتت جهزنا كل السكريبتس بجميع انواعها اللي احنا محتاجينها. دلوقتي هنفتح مع بعض الكونسول ونعمل عليه بايب لاين. البايب لاين برضو ممكن نعمله از سكريبت، ممكن تكتب سكريبت يكرييت بايب لاين بالستيجز بتاعته، لكن احنا مش هنعمل كده، احنا هنعمله من الكونسول. تعالى معايا بقى كده. ايه ده الكونسول بتاعنا. انا فاتح على كود بايب لاين، طبعا هتوصل لها من هنا عادي، هتعرف توصل لها. اكتب بس كود بايب لاين وهتلاقيه، وهتلاقي الاورنج باتن ده كرييت بايب لاين. واحده واحده بقى كده. بايب لاين نيم هسميه كيو سي بايب لاين. في هنا بيقول لك البايب لاين تايب. هنا الرساله دي معناها ايه؟ الرساله دي بيقول لك ان انت ما تقدرش تعمل فيرجن 1 من الكونسول خلاص، واحنا بنريكومند ان انت تعمل V2 بايب لاين. البايب لاين اللي احنا بنعمله ده نسخه محدثه من السيرفيس، لكن النسخه القديمه كانت ما زالت موجوده لغايه فتره قريبه. لغايه من كام يوم فقط كنت ممكن تختار هنا التايب اذا كان V1 او V2، بس هم شالوا الاوبشن ده خلاص لان استعدادا ليه انه يبقى ديبريكيتد. انت هتشتغل على طول في الفيرجن 2. الفيرجن 2 مختلف تماما عن 1، مش مجرد تحديثات، لا ده حتى البيلنج بتاعه او البرايسنج بتاعه بيتحسب بشكل مختلف خالص. احنا حتى لو الفي 1 ده ينفع نعمله من السي ال اي فاحنا مش هنعمله، احنا خلاص بنشتغل بالفي 2 على طول. طيب اكسكيوشن مود، كل الكلام ده مقصود بايه؟ مقصود بيه لو انا عملت ران للبايب لاين اكتر من مره، التصرف في الحاله دي هيبقى عامل ازاي؟ suppressed المور recent execution can overtake an older one. يعني لو انا عملت رن للديبلويمنت وهو كان فيه اصلا حاجه شغاله، نوقف ونبطل ونعمل الجديد، ولا كيود يعني يقفوا ورا بعض في الطابور، ولا بارلل يشتغلوا جنب بعض. احنا هنسيبها على الديفولت. انت فهمت الثلاثه الفرق بينهم ايه، بس الفرق بينهم في التشغيل ايه والله ده بقى يفرق من بايب لاين للتاني حسب انت بتعمل ايه اصلا في البايب لاين. فانا هنسيب الكيود، انا رنيت البايب لاين ورنيته تاني مفيش مشاكل، الاولاني يخلص والتاني يبقى يتعمل بعديه. هنا السيرفيس رول اللي قلت لك عليها ان احنا هنبقى نعملها من الكونسول واحنا بنعمل بايب لاين، وده حتى كان وريتك واحده قديمه كانت اسمها طويل برضو كده. فانا هقول له اوكي نيو لان انا مسحت الثانيه، لو ما كنتش مسحتها كنت هختار الاكزيستنج سيرفيس رول وده. انا ما مسحتش الثانيه. طيب هي في واحده موجوده اهي بس خلينا نسيبها يعني اتس اوكي. يعني لو انت عندك واحده فهي هتبان اهي، يعني دي السيرفيس رول اللي معموله للبايب لاين. احنا مش محتاجين نعمل واحده جديده طالما في واحده موجوده كده كده. زي ما قلت لك احنا في الحته دي ما بنعملش حاجه، هي بس كده خلاص. طيب لو في اي فاريبل البايب لاين محتاجها، ودي حته ادفانسد شويه، ساعات ممكن نلجا ليها ان انا اعمل فاريبلز خاصه بالبايب لاين ده، فاريبل نيم. الفاريبل ده ممكن يبقى انبوت لستيج معينه تشتغل بيه، او سكريبت هيرن جوه الستيج دي فهو مستني الفاريبل ده من بره. دي طريقه كويسه وانا اشتغلت بيها فتره طويله وكل حاجه، لكن انا بفضل دايما يبقى فيه كونفيجريشن فايل بتاعي هو اللي فيه الفاريبلز اللي انا محتاجها. بالنسبه للبايب لاين ده فانا اصلا مش محتاج اي فاريبل ولا في كونفيجريشن ولا بالطريقه دي. طيب لو في اي ادفانسد سيكشن default location create default S3 bucket in your account. تمام اوكي انا فعلا هخليه كرييت. زمان ما كانش بيكرييت نفسه، انا كان لازم انا اروح اعمل ال S3 bucket، انما دلوقتي بقى فيه الاوبشن ان هو يكرييت هو ال S3 bucket ويشتغل بيها. برضو الانكريبشن كي انا مش هعمل حاجه في الحته دي، انا هسيبه هو يتعامل، هو بيحتاج انكريبشن كي اتس اوكي. انت تظبط الموضوع. نيكست. طيب هنا الستيجز اللي احنا هنظبطها، اول ستيج السورس، فبيقول لك السورس بروفايدر، فانا هقول له كود كوميت. بعد كده هنا هيسالك على الريبوستري نيم، فانا هختار ده. البرانش انا ما عنديش غير الماستر، بس انا هعمل حاجه لطيفه، انا هعمل برانش جديد وهسميه QC برانش فروم الماستر. هياخد كوبي من الماستر يعمل برانش جديد اسمه QC. وهاجي افتح هنا التيرمينال بتاعت اللوكال عندي، ران كوماند اسمه get fetch، بيجيب لي ايه التحديثات اللي في الريموت اللي مش عندي. ففوق لقى في برانش جديد اسمه QC، فانا هقول له get check out QC. تمام انا كده واقف في البرانش QC. وعشان اعرف الكلام ده get branch، انا كده QC هو اللي سيلكت. عندي 2 branches local كوبي من الريموت، والQC هو اللي سيلكت. ده كلام عظيم. برانش نيم خلينا طيب نلغي ده، نختار تاني
جاب لي البرانش كيو سي بتاعي. تشينج ديتكشن اوبشن هسيبها زي ما هي. هنا الحته دي عشان البايب لاين يستارت بشكل اوتوماتيكلي، فانا عندي تو اوبشنز. الاوبشن بتاع الكلاود واتش هو افضل واحد فيهم دلوقتي. عايز تعرف الفرق بينهم يفضل تقرا الدوكيومنتيشن. بس اختصارا الاوبشن ده هو كل شويه بيسال او بيدور على اذا كان في تشينج ولا لا، لكن هنا الوضع مختلف. ايفنت بيفاير فالبايب لاين بيشتغل، البايب لاين ما بيقعدش يسال اذا كان في تشينجز او لا. طيب الاوتبوت ارتيفاكت بتاعه كود بايب لاين ديفولت، انا مش محتاج اغير حاجه، هو هيبقى زيب فايل مضغوط وخلاص تمام، انا ما عنديش اي مشاكل. طيب نيكست البيلد، زي ما انت شايف حتى هو كاتب لك اوبشنال، زي ما انا برضو قلت لك خطوه البيلد دي احيانا بتبقى اوبشنال مش اساسي، بس طبعا خطوه السورس اساسي، يعني لازم تختار سورس. طيب البيلد انا هختار حاجه، عندنا حاجه من الاثنين، يا اما جينكنز وده مستخدم طبعا بكثره بس ده محتاج يعني كورس لوحده، او الكود بيلد بتاعنا. طيب بروجكت، انا ما عنديش بروجكت، وزي ما قلت لك البروجكت ده مجرد شكليات، فانا هقول له كرييت بروجكت نيم كيو سي بيلد. بس كده؟ لا تعالى في بقى المانج ايمج، تمام، اللي هو الايمج اللي هتقوم على الماشين بتاعه البيلد. انا عايز عادي امازون لينكس ستاندرد، ما عنديش اي مشاكل خالص فيها، ستاندرد مش هغير اي حاجه اصلا، مفيش غيرها. اوكي، والايمج برضو مش هغير حاجه، مش هتغير حاجه هنا خالص الا لو تلاقي على الكيس وانت حسيت انها اصل انا لازم اختار حاجه من دول، والحقيقه ان انت في 99% من الحالات انت مش هتحتاج تغير حاجه. تمام. هنا برضو البيلد نيو سيرفيس رول او اكزيست، لو في حاجه موجوده، هو في فعلا واحده موجوده ودي انا كنت عاملها قبل كده برضو، فخليها، مفيش داعي ان انا اعملها لي واحده جديده. لو مش عندك فانت خليه يعمل لك واحده، مش هتعمل حاجه، انت مش هتعمل حاجه. كل الكلام ده ملوش اي لازمه بالنسبه لنا. البيلد سبيك هنا، يا اما اكتب له البيلد كوماند هنا، يا اما اقول له لا ده انا عندي بيلد سبيك. انا عندي بيلد سبيك. ليه عندي بيلد سبيك؟ لان انا عندي اوبشنز اكتر من الكوماندز. انا عندي الارتيفاكتس مختار انها تطلع بشكل معين، فما ينفعش اختار هنا الكوماندز فقط. ومش عارف، هو يمكن عاده ان احنا بنعمل بيلد سبيك حتى لو الموضوع بسيط. قرار اختيار الاثنين يرجع لك لو الموضوع عباره عن كوماند فقط، بس انا الموضوع مش كوماند فقط، فانا عندي بيلد سبيك عامله. اوكي، هنا اوبشنال بيقول لك بيلد سبيك نيم لو انت مغير اسمه. لو انت غيرت اسمه فاكتب له اسم، احنا ما غيرناش اسمه فمش هنكتب حاجه. سيبك من الباتش. اللوجز اتس اوكي ان هو يطلع لوجز على الكلاود واتش في حاله ان انت لو حابب تشوف اي مشكله حصلت او حاجه. خلينا ما نطلعش لوجز دلوقتي، بس في البرودكشن لازم نطلع لوجز. تمام. كونتينيو تو كود بايبلاين، شكرا. هنا اتعمل واخترناه خلاص. اوكي. برضو موضوع البيلد تايب، في هنا عندي يا اما سنجل بيلد يا اما باتش بيلد. الفرق هنا ايه؟ والله يا اما انا عندي بيلد واحد يا اما عندي بيلد متقسم على مراحل، ودي برضو حاجه ادفانسد جدا، وفي حالات قليله جدا لما يكون موضوع البيلد اللي متقسم على باتشز ده. طبيعي ان الدنيا كلها اصلا سنجل بيلد، ده المعتاد يعني، فاحنا هنركز فقط على السنجل بيلد. نيكست الديبلوي. طيب ديبلوي انا هختار، انا عندي كذا حاجه ممكن تعمل ديبلوي، بس انا هختار الكود ديبلوي. كود ديبلوي بتاعنا الريجن هو ابلكيشن نيم، طبعا ما عنديش. هنا بقى لازم اروح، هنا كان المفروض يقول لي اوبشن اروح افتح الكونسول واعمل زي ما عمل البيلد، بس مفيش. ماشي مفيش مشاكل. انا هفتح الديبلوي كريت ابلكيشن نيم كيو سي اب كومبيوت بلاتفورم. انت دول الثلاث حاجات اللي قلت لك ان هو الكود ديبلوي بيتعامل معاهم. فاحنا اي سي 2، احنا هنشتغل على اوتو سكيلينج جروب اللي هي بتشغل اي سي 2. كريت ابلكيشن، بس كده. ابلكيشن كده خلاص. جوه الابلكيشن بقى زي ما قلت لك في ديبلويمنت جروب، فكرييت ديبلويمنت جروب من هنا او من هنا مش فارقه. واحده واحده بقى. كيو سي ديبلوي جروب سيرفيس رول، في واحده اللي احنا عاملينها ان بليس بلو جرين، فاكر السيشن بتاعت الاستراتيجيز بتاعت الديبلويمنت؟ احنا هنختار ان بليس، ده معناه ان هو هيمسك الماشين في نفسها مش هيغيرها، مش هيعمل ماشين جديده. الماشين اللي شغاله هيدخل عليها يشيل النسخه القديمه اللي شغاله ويعمل نسخه جديده. اما بلو جرين لو فاكر كان هيعمل
ماشينز جديده خالص وبعدين يطفي القديم ويشغل الجديد. طيب environment configuration، احنا الاول اخترنا ان هو هيتعامل مع EC2 او on premises. فهنا التفاصيل بقى، انت عايز EC2 instances مجموعه، عندك مجموعه يعني نشتغل عليهم، ولا عندك on premises ولا auto scaling جروب؟ احنا عندنا auto scaling جروب. طيب لو عندنا EC2 instances فانا لازم اكون محدد تاج للانستنسز دي، هو هيتارجت الانستنسز دي عن طريق التاج ده، التاج اللي اسمه كذا، النيم بتاعته كذا، هو ده التارجت بتاعك. اما في الحاله بتاعتي فانا اصلا شغال باوتو سكيلنج جروب، فكل اللي اعمله ان انا هختارها. انا عندي 2، انا عامل 2 انفايرمنتس، فانا هختار بتاعه الكيو سي دلوقتي اللي انا بعمل بتاع الكيو سي. تمام. طيب ترمينيشن هوك دي مهمه جدا. اد ترمينيشن هوك تو اوتو سكيلنج جروب، انا قلت لك عليها قبل كده بس هقول لك تاني. دي عشان ايه؟ لما يكون عندي اوتو سكيلنج جروب شغال عليها مجموعه ماشينز واوريدي الابلكيشن بتاعي ديبلويد عليهم، لكن حصل اوتو سكيلنج للجروب، فالهوك ده هيعرف الكود ديبلوي ان في ماشين جديده فتحت، تعالى اعمل عليها ديبلوي لوحده من غير ما انا اتدخل. لو ما اخترتش ده فده معناه ان اي ماشين جديده هتفتح في الاوتو سكيلنج جروب مش هينزل عليها النسخه بتاعه الابلكيشن، فدي لازم تكون enable. طيب السيتنجز هنا الديبلويمنت كونفيجريشن اللي هو بقى ايه، حاجات بسيطه قوي. one at a time, half at a time, all at once. انت عايز يمسك الماشينز كلها all at once، دي عايز يمسك كل الماشينز المفتوحه وديبلوي عليهم مره واحده، ولا نصهم، ولا واحده واحده، على حسب. الامن والاسلم والافضل ان هي تبقى one at a time، واحده واحده معلش. طيب لود بالانسر enable ولا لا؟ انا هديسيبل. ليه هديسيبل؟ عشان ما يعطلنيش في البلوك الترافيك والالاو ترافيك، لكن لو الموضوع ده مانداتوري فانا لازم انيبل واستحمل معلش انه يعطلني. طيب كرييت ديبلويمنت جروب. بس كده هرجع للبايب لاين تاني، هغير بس كده اي حاجه وارجع تاني للكود ديبلوي عشان بس يرفرش يجيب لي الابلكيشن اللي انا عملته. اختار الابلكيشن وبعدين اختار ديبلويمنت جروب. ماشي. الابلكيشن الواحد ممكن يبقى فيه اكتر من ديبلويمنت جروب وكل واحده ليها السيتنجز بتاعتها، لان الابلكيشن بالنسبه للكود ديبلوي فهو ممكن يكون رايح لاكتر من ريسورس بشكل مختلف. طيب نيكست، مجرد ريفيو على السيتنجز اللي احنا كتبناها. كرييت بايب لاين. طيب البايب لاين اتعمل له كريشن واتعمل له رن على طول، انا ما عملتش رن لحاجه. الستيج اللي هتخلص هتلاقيها بقت اخضر وسكسيدد، اللي هتبدا بتبقى ازرق، واللي لسه ما بداتش بتبقى جري. فدي ان بروجرس، فان هو بيعمل بيلد. ممكن يفيل هنا بس احنا المفروض عاملين كل حاجه صح فمش المفروض انه يفيل، بس عادي يعني كل حاجه بتفيل. سكسيدد كده البيلد بتاعنا المفروض انه سكسيدد. تعال نشوف الديتيلز، او استنى ما يخلص، يعني استنى ما الديبلوي ده يخلص، او خلينا نشوف الديتيلز بتاعت الديبلوي. هو دلوقتي شغال فيو انكود ديبلوي، هو سكسيدد ما شاء الله. دي الماشينز اللي هو عمل لها ديبلوي، وكل واحده ليها مجموعه الايفنتس بتاعتها. لو خدنا واحده كده ما شاء الله كله تمام، كله. طيب تعال نروح على دي كانت الاس 3 كانت فاضيه عندنا، انا كنت مفضيها، كنت ماسح كل حاجه. هو المفروض عمل باكت، هي الباكت اهي، هو بيستخدمها بقى للبيلد والديبلوي وكل حاجه، ماليش دعوه بيه. واحده بيلد وواحده سورس ومع نفسه، يعني ده الارتفاكت اهو بتاع البيلد. لو نزلت ده الفايل ده اعمل له اكستراكت باي وين رار مثلا، وهتلاقي فيه الفايلز اللي احنا مختارينها تطلع، ده المفروض يعني. انا كنت عايز اروح للراوت 53، ايوه ده، ونشوف السيرفيس شغاله ولا لا. اتاخرت. طيب هي اتاخرت يعني هي ثانيتين بس اتاخرت. ماشي، هندخل على الانستنسز نعمل كده ريفرش. انا عايز اللي هم بتوع الكيو سي، فالتاج بتاعها
ده برود، مش عايز اغير، ودي كيو سي. ندخل عليها كده، ناخد الادرس بتاعها، والبورت بتاعتنا كانت 8002. ما هي يعني السكيورتي جروب ممكن تكون مش مفتوحة، فما فيش مشاكل. نروح على الاي سي 2، السكيورتي جروب. في واحدة اسمها كيو سي، اهي كيو سي مين. تمام، انا مش فاتح الترافيك ليا، بس انا فاتح الترافيك ليها يعني هي. طيب خلينا معلش مؤقت عشان انا اعرف اتست، او ثواني كده. الاوت باوند اول ترافيك مفتوح، فتمام. الانرول اد اول ترافيك، سيف. ده لو عملنا ريفرش اهو. طيب ده معناه ان السيرفيس شغاله، السيرفيس اتعمل لها ديبلوي، ماشي. المشكله هنا دلوقتي في اللود بالانسر ده. ما استنى بقى. اه شوف، انا خدت بتاع لا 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 الله، انا المفروض اخد بتاع كيو سي، انا لسه ما عملتش برودكشن. سيب ده خالص، اهو الراجل شغال اهو. طيب تعالى نرجع تاني، معلش سكيورتي جروب، نedit، نمسح اللي انا لسه عاملها، قلت ترافيك دي، شكرا. انا زعلت والله، قلت احنا في حاجه غلط بقى وهتقرفنا. في حاجه غلط وهتقرفنا. استنى. طيب تعالى نبص بصه سريعه على اللود بالانسر، نشوف بس هو السكيورتي جروب بتاعته صح ولا لا. هي السكيورتي جروب هي. طب يا شباب، انا الاول مره هعمل حاجه زي كده، بس انا مش هانفستيجيت الايشو دي. برضه هي ممكن تكون حاجه صغيره انا مش شايفها، حاجه انا عملتها غلط، بس انا مش هشوفها. انا معلش، انا خليني اعمل الترافيك للكل. بس هي الاكيد ان المشكله في الحته دي بتاعت السكيورتي جروب. تمام، كل ما نرفرش كل ما هتجيب لنا نتيجه. احنا كده عملنا البايب لاين وسبحان الله اشتغل. مشكله عبيطه بس يعني هو مشيها ان هو اشتغل من غير مشاكل. ليه بدون مشاكل؟ والله لان احنا عندنا البايب لاين فيه احتمالات للخطا كتير. يعني الستيجز دي كل ستيج فيها مشكله. الحاجه التانية، الكود ديبلويمنت ده مثلا في كل انستنس اشتغل عليها في مجموعه من الايفنتس، كل ايفنت من دول ممكن يكون فيه مشكله. تمام، بس هو الدنيا مشيت كويس. طيب تعال نعمل تشينج في هنا، ومع كل حاجه بيريتيرن هقول له مثلا v2 ونسيف. انا عايز اقفل كل الكلام ده وخلي ده كده عشان ممكن احتاجه. هاجي هنا على التيرمينال، ده اللي تشينج بتاعي، git add all git commit m v2 git push origin qc. كده عملنا بوش على QC. انا مش هعمل اي حاجه تانية. نروح على البايب لاين، بص اشتغل لوحده، انا ما دوستش على، ما لحقتش حتى يعني. انا فتحت كان هو خلص السورس. بص السورس بتاعه ايه، شايف دي؟ اتمنى تكون واضحه. v2 اسم الكوميت اللي انا عملته.
بيبيلد، هو خلص بيلد اصلا، هو بيديبلوي دلوقتي. خلص نفس البتاع اللي مفتوح ده، المفروض هنا V2 تظهر. ده اللي تشينج الجديد اللي احنا عملناه. دي حلاوة البايب لاينز، كل ما هو ليه علاقة بالبيلد والديبلوي جاهز، انت بس اعمل بوش ومالكش دعوة. الكلام ده مع السيستمز الكبيرة والفيتشرز الكتير، لو احنا بالديبلويمنت بتاعنا كتير مفيش احلى من كده. حتى مع في حالة الديفلوبمنت، يعني احنا ممكن نعمل البايب لاين ده للديفلوبرز. انا خلصت وعايز اجرب حاجة، انا بقى اجرب في اليوم كذا مرة، بس طبعا كل حاجة بحسابها، ودي حاجة انا ما قلتلكش عليها. البايب لاين ده بفلوس، الكود بيلد بفلوس، والكود ديبلوي بفلوس. فالرن اللي احنا رنناه ده هيسحب مننا فلوس قد ايه بقى، دي مهمتك تعرفها. انت خلاص انت وصلت لمرحله ان انت المفروض تكون عارف تفتح دوكيومنتيشن وتقراها. تفتح الدوكيومنتيشن بتاع كل سيرفيس من دول، تدخل على البرايسنج بتاعها، او مش الدوكيومنتيشن، انت هتفتح الموقع بتاع السيرفيس اللي هو بره الكونسول، يعني انت مش لازم تكون داخل على كونسول اصلا. اوكي، تقرا البرايسنج كويس وتذاكرها وتفهم هو بيحاسبك على ايه. هتلاقي ان هو بيحاسبك على حاجات غريبه كده، يعني هتلاقيه بيحاسبك على الاكشنز بير مينت او اكشنز مينت، اللي هو الاكشن خدت الاكشن الواحده. يعني في حاله مثلا الديبلوي انا عندي بيفور انستول افتر انستول، كل حاجه من دي اكشن. طب كل خطوه من دي خدت كام دقيقه، وبيقربها لاقرب اكبر دقيقه. على سبيل المثال لو انا عندي 6 اكشنز في الديبلوي، كود ديبلوي، انا بتكلم على كود ديبلوي تحديدا، مش كله، مش الباقي، تمام. لو ال6 دول على بعض خدوا دقيقتين، ملوش دعوه، هم كده بالنسبه له 6 دقايق. فدقيقه بقد كده، دقيقه ب$2,000 حاجه مش فاكر والله كام. وتحسب حساباتك وتشوف الكود بايب لاين ده كله على بعضه، هما 3 سيرفيسز دلوقتي، الرن الواحده تكلفتها كام. دي حاجه لازم تعرفها، دي تاسك عندك انك تعرفها. اعتبر ان انا التيم ليدر بتاعك دلوقتي، وبقول لك ان احنا عندنا تاسك عايزين نعتمد على الكود بايب لاين وبقيه السيرفيسز بتاعته، شوف لنا هيكلفنا كام. يلا ربنا معاك.